وانا فين ما كنلوح لك الكره كنلقاك كتقاد في شعرك بحال هكا وداير جال وكتنغم على الكره. حنا جينا نتنغموا على الكره، جينا نلعبوا. زعما غادي نحطها لك في رجليك انت غتحطها في 90. الله يهديك، الله يهديك، الله يهديك. الله يهديكم هما انتوما. انا راه بقات فيا الشمته ديال البزاقل، رابحين ب7-1 اصاحبي. زاد لينا ال tournoi ديال رمضان، الماتش الاول زقلناه وتقصينا. المهم انا مهم الهجوم، يحطوني في الهجوم. ماركت بيت ديال الشرف صافي، المسؤولية اللي عندي حطيتها. شوف الوسط قال لك. واش بغيتي هذا الوسط يدير لك؟ زعما انت شاريه بمليار ولا بجوج؟ وعلى قد السوق اللي عطاني الله، على قد الكره اللي كنتيري. انا بينكم بعدا انا راه كان جاني الجوع. واش كاين شي واحد فيه الجوع كيماركي ولا كيلعب كره؟ راه ما يمكنش، خاصو يشبع عاد يلعب كره. وكانوا كيبانوا لي جوج كرات عوض وحده. علاش شحال كانوا؟ حتى كانوا كيبانوا جوج كرات. وحده في الدفاع وصلتني وحده منهم، والكره لسيبي السالمي يهضر في تليفونه. شتي؟ والله ترى بيبات عليا اختك اصاحبي. اشنو نخليها ما نهضرش معاها تصرخني في العشية؟ انا خرجت طلبت ذاك الاربيط.